معلومة في دقائق تنقل إليك آخر أخبار العلوم والتكنولوجيا بأسلوب موضوعي، وتقدم آخر المستجدات فيها. تهدف الارتقاء بعقولنا جميعا من خلال حواركم وتعليقاتكم القيمة على المعلومة المقدمة، بغية خلق واقع أفضل. بدأت شركة سبيس إكس بإطلاق أقمار مشروع ستارلينك لتزويد الإنترنت الفضائي منذ عام 2019، وقد نجحت الشركة حتى الآن في إطلاق ما يقارب 1000 قمر صناعي. ليس هذا فحسب، فقد بدأت الشركة بتوفير خدماتها التجريبية في كل من الولايات المتحدة وكندا وأخيرا بريطانيا. لكن على ما يبدو أن طريق الشركة لتحقيق هدفها بتزويد هذه الخدمة ما عاد مزينا بالورود، فهناك من ينثر الشوك على هذا الطريق، إذ بدأت تظهر للعلن بوادر مناوشات واتهامات للشركة من منافسيها وغيرهم. فبعد اتهامها التسبب باكتظاظ الفضاء بالحطام، ردت الشركة بالقول أن أقمارها مصممة لتحترق في الغلاف الجوي بعد انتهاء عمرها الافتراضي بفضل محركها الأيوني. أما الاتهام الآخر فهو التسبب بتلوث ضوئي يحجب رؤية النجوم من قبل المراصد الفلكية بسبب انعكاس الضوء على ألواحها الشمسية التي تعكس الضوء. لكن الملياردير الأمريكي إيلون ماسك صاحب فكرة المشروع رد بالقول أنه سيتم طلاء تلك الألواح بمادة لتشتيت الضوء، وهو ما حصل بالفعل مؤخرا، مما جعل من الصعب على الكثيرين رؤية قطار الأقمار الذي كان يرى بوضوح أكثر سابقا. لكن ما هو جديد الاتهامات حاليا؟ يقول المثل: لا يرمى بحجر إلا الشجر المثمر. وعلى ما يبدو أن نجاح إيلون ماسك قد جعل المنافسين له يشعرون بالغيرة ويحاولون وضع العصي في العجلة. آخر هذه الاتهامات جاءت من شركة أمازون التي يملكها الملياردير الأمريكي جيف بيزوس، التي حصلت هي أيضا مؤخرا على رخصة من لجنة الاتصالات الفيدرالية لنشر ما يزيد على 3000 قمر حول الأرض لتزويد خدمة الإنترنت عالي السرعة ضمن ما يعرف بمشروع كويبر. لكن ما هو الاتهام الذي تتهم به أمازون ستارلينك، وكيف حصل ذلك؟ بدأت الاتهامات عندما طالبت ستارلينك من لجنة الاتصالات الفيدرالية أن تسمح لها بوضع عدة آلاف من الأقمار بمدار أكثر انقباضا من المدار الذي حصلت على ترخيصه. فقد طالبت أمازون من اللجنة المذكورة رفض الطلب لكون ذلك من شأنه أن يتسبب بحصول تصادم مع أقمارها، فضلا عن تسببه بتداخل راديوي. وقد أدت مطالب أمازون بأن تتهم ستارلينك أمازون بخنق المنافسة، بينما تقول الأخيرة أن سبيس إكس تخطط للقضاء على المنافسة في مهدها. وكان إيلون ماسك مالك سبيس إكس التي تدير مشروع ستارلينك قد تطرق إلى المسألة قبل أيام، مغردا عبر تويتر بقوله: تعطيل ستارلينك اليوم لمصلحة مشروع كويبر الذي لن يشغل قبل سنوات على الأقل لا يخدم المصلحة العامة. وردت أمازون في بيان بأن الحقائق بسيطة: صممنا نظام كويبر على نحو يجنبه عرقلة ستارلينك، والآن تريد سبيس إكس تغيير تصميم نظامها. وأضافت أمازون أن هذه التغييرات لا تخلق فقط بيئة أكثر خطورة للتصادم في الفضاء، لكنها تزيد أيضا من التداخل الراديوي للعملاء. واعتبرت أمازون أنه على الرغم مما تنشره سبيس إكس على تويتر، فإن التغييرات المقترحة منها هي التي من شأنها عرقلة المنافسة بين أنظمة الأقمار الصناعية. من الواضح، والكلام لا يزال لأمازون، أن من مصلحة سبيس إكس خنق المنافسة في مهدها إذا استطاعت، لكن هذا بالتأكيد لا يصب في المصلحة العامة. وإلى أن تحل لجنة الاتصالات الفيدرالية هذه المشكلة التي أثارها طلب ستارلينك، لا بأس من أن ننتقل إلى المشكلة الأخطر
وهذه المرة تتعلق بأقمار ستارلينك ذاتها التي كشفتها معلومات مقدمة من ستارلينك إلى لجنة الاتصالات الفيدرالية، وذلك طبعا بعد الفاصل. معلومة في دقائق تنقل إليك آخر أخبار العلوم والتكنولوجيا بأسلوب موضوعي، وتقدم آخر المستجدات فيها. تهدف الارتقاء بعقولنا جميعا من خلال حواركم وتعليقاتكم القيمة على المعلومة المقدمة بغية خلق واقع أفضل. وفقا لتقارير حديثة مقدمة من ستارلينك إلى لجنة الاتصالات الفيدرالية منتصف آذار وأواخر حزيران الماضي، فأن عددا من أقمارها التي أطلقتها قد فقدت قدرتها على المناورة منذ نشرها. والمعروف أن هذه الأقمار مجهزة بمحرك أيوني لرفع مدارها والمناورة في الفضاء والخروج عن المدار عند انتهاء عمرها. ولم تقدم الشركة معلومات عن أي الأقمار التي باتت تعاني من هذه المشكلة، مما دفع عالم الفيزياء الفلكية جوناثان ميدويل من مركز هارفارد سيمسونيان ومركز شاندرا للأشعة السينية لتقديم تحليل حول السلوك المداري لأقمار ستارلينك قبل نهاية شهر تشرين الأول الماضي. خلص فيه بأن 3% من أقمار ستارلينك تعاني من عطل يتسبب بعدم الاستجابة للأوامر. قد يقول البعض أن نسبة فشل تبلغ 3% هي نسبة مقبولة لمشروع بهذا الحجم، لكن الأمر ليس كذلك في مشروع ستارلينك كما يقول جوناثان، لأن ستارلينك تنوي نشر قرابة 42,000 قمر في نهاية الأمر، وهذه النسبة تعني أنه سيكون هناك قرابة 1260 قمرا بينها خارجا عن السيطرة، مما يجعل خطر التصادم كارثيا، لا سيما أن كل قمر منها يزن حوالي 250 كيلوغراما. ويقول جوناثان بعد أن أعاد التحليل مؤخرا أن نسبة الفشل قد انخفضت مع التحسين الذي حصل في أقمار ستارلينك لتصل إلى 2.5%. من جانبها تقول ستارلينك إن أقمارها مصممة طبيعيا للخروج من المدار أو الاحتراق في الغلاف الجوي للأرض لو لم يعمل نظام الدفع فيها، لكن هذه العملية قد تستغرق حوالي 5 أعوام وفقا لموقع ستارلينك على الإنترنت. وفي هذا الوقت تتحرك أقمار ستارلينك العاطلة حول الأرض بسرعة تفوق سرعة الرصاص من دون أن يتمكن أحد من توجيهها بعيدا عن المركبات الفضائية الأخرى التي قد تكون في نفس مسارها. وبعيدا عن الأخبار المتشائمة، لا بأس الآن من الأخبار المتفائلة، وطبعا بعد الفاصل. معلومة في دقائق تنقل إليك آخر أخبار العلوم والتكنولوجيا بأسلوب موضوعي، وتقدم آخر المستجدات فيها. تهدف الارتقاء بعقولنا جميعا من خلال حواركم وتعليقاتكم القيمة على المعلومة المقدمة بغية خلق واقع أفضل. منذ أن أعلنت ستارلينك عن مشروعها الواعد بتوفير خدمة إنترنت سريعة عبر الأقمار الصناعية، وهي تصرح بأن هدفها الوصول إلى سرعة 1 جيجا بت في الثانية، لكن الجديد أنها أعلنت هذه المرة بأن هدفها الوصول إلى سرعة 10 جيجا بت في الثانية. نعم، لا تتفاجأ، 10 جيجا بت في الثانية. ففي تحديث قدمته سبيس إكس للجنة الاتصالات الفيدرالية عن الوضع الحالي لمشروع ستارلينك التي تقدم الخدمة حاليا بالفعل للمناطق النائية في الولايات المتحدة وكندا وبريطانيا، أوضحت الشركة أن بإمكان نظامها حاليا تقديم سرعة تحميل تبلغ 100 ميجا بت في الثانية، وأنها تهدف للوصول إلى سرعة 10 جيجا بت في الثانية. لكن ما الذي يعنيه هذا؟ هذا يعني
أنه لو تمكنت الشركة من ذلك فإنها ستكون منافسا قويا لأي مقدم خدمة إنترنت أرضي يعمل بنظام البرودباند. يبقى أخيرا سؤال موجه لكم كمشتركين في القناة أو غير مشتركين: هل ترون أن مشروع ستارلينك سيكتب له النجاح؟ أم أن العقبات التي سيواجهها ستكون سببا في فشله أو على الأقل عرقلته؟ ننتظر إجاباتكم في التعليقات، ولا تنسوا ضغط زر الإعجاب إن أعجبكم الفيديو، والاشتراك في القناة إن لم تكن مشتركا، وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديدنا. وشكرا لكم. معلومة في دقائق تنقل إليك آخر أخبار العلوم والتكنولوجيا بأسلوب موضوعي، وتقدم آخر المستجدات فيها. تهدف الارتقاء بعقولنا جميعا من خلال حواركم وتعليقاتكم القيمة على المعلومة المقدمة، بغية خلق واقع أفضل.